تشرو la feuilletine، وحنا نقدروا نخدموها في الدار غير بياض بيضة واحدة وتخرج لنا كمية كبيرة وتشد لنا مده طويلة. La feuilletine هي الطبقة المقرمشه اللي تلقاوها في gâteau prestige، entremets، تحليات و les desserts. سجلوا الوصفه، رمضان والعيد. نحتاجوا بياض البيض، انا درت بياض بيضة واحدة، كي وزنتها خرجت لي 30 غرام. درت 30 غرام تاع السكر الناعم، 30 غرام تاع الفارينه و30 غرام تاع المارغرين. انا درت مارغرين ديما. دوك نقول لكم اللي ما عندوش الميزان، بياض بيضة تجيكم 30 غرام، السكر الناعم ديروا حوالي 2 ملاعق كبار وشوية تاع السكر الناعم، 2 ملاعق كبار تاع الفارينه و2 ملاعق كبار تاع المارغرين. ذوبوهم لانه لازم يكونوا كاع يتك grammage واحد. حطيت المارغرين ديما اللي ذوبتها، زدت لها السكر الناعم وخلطت، زدت لها الفارينه وخلطت، وزدت لها بياض البيض وخلطت مع رشه ملح والفانيليا، ونخلطو وتولينا بهذا القوام. في ورق الطهي نيطاليوها رقيقه، لازم تكون رقيقه، وندخلوها طيب على فرن مسخن من قبل على 180 درجه وخلوها تحمر مليح. من.